أهلا وسهلا إلى كورس تعلم الإنجليزية من الصفر للأمريكية. هذا تذكير بمراحل الكورس. أولا بناء الأساس، ثانيا بناء المهارات، ثالثا بناء اللهجة. ما زلنا بشرح تفاصيل خطوة إتقان اللفظ الأمريكي أو أصوات الإنجليزية الأمريكية. يبدأ هذا الدرس بتقديم ملخص لأصوات الإنجليزية الأمريكية لعدد 33 واللي تم استعراضهم بشكل منفرد بالدروس السابقة. فائدة هذا الملخص هو لاكتساب نظرة عامة وشاملة على أصوات الإنجليزية الأمريكية مما يسهل حفظهن وفهمهن واستخدامهن. قبل الدخول لتفاصيل الملخص، هذا تذكير بأنواع الأصوات. ذكرنا بأن عددهن 33 لكن هن نوعين: أصوات متحركة أو أصوات علة وعددها 17، وأصوات ساكنة عددهن 16. قد يتساءل البعض شنو المقصود بمفهوم الأصوات، على اعتبار مسبقا متعودين على مصطلح قواعد اللفظ، لكن هذه المرة نشوف ما يسمى بالأصوات. قبل ما نجاوب على هذا الاستفسار أو السؤال نبين هذه النقطة المهمة، بأنه الحرف الواحد يمثل صوت، فكل كلمة هي عبارة عن حروف وبالتالي هي عبارة عن أصوات. بعض الكلمات باللغة الإنجليزية وهي الأقل تكون عدد الحروف بها مطابقة لعدد الأصوات اللي تخرج من عندها. مثلا إذا كلمة من 3 حروف معناته يخرج من عندها 3 أصوات، مثل كلمة rat. نشوف كلمة rat تتكون من 3 حروف، يعني إذا تهجاها حرف حرف بمعنى تهجيتها صوت صوت، وبالتالي حصلت على اللفظ الصحيح للكلمة. لكن أغلب الكلمات باللغة الإنجليزية على الجانب الآخر تكون عدد حروفها ما مطابقة لعدد الأصوات اللي تخرج من عندها، مثل كلمة read. لما نشوف كلمة read راح نشوف تتكون من 4 حروف، لكن بالحقيقة يخرج منها 3 أصوات. الحرف الأول ينطي صوت r، والحرف الثاني والثالث يعطي صوت واحد، يندمجن اثنينهن ويطلع صوت واحد علة وهو E، وهو يمثل صوت العلة لهذه الكلمة. هذه الكلمة هي من مقطع واحد، عدد المقاطع هي بعدد أصوات العلة، فهذا هو صوت العلة لهذه الكلمة. والحرف الأخير لهذه الكلمة ينطي صوت د. إذن الأصوات هن 3: R E د. فلما أجي أتهجاها حرف حرف معناه أنا راح ما أطلع بلفظ صحيح لهذه الكلمة، لكن من أجي أتهجاها صوت صوت راح أطلع بلفظ صحيح لهذه الكلمة، وبالتالي مما يخليني أفضل بأنه أتبع الأصوات الناتجة عن هذه الكلمة وليس الحروف المشكلة لهذه الكلمة. لذلك صار يفضل أن ما أتعامل ويا 26 حرف، بل أتعامل ويا 33 صوت. هذا استعراض ثاني للأصوات، الأصوات الإنجليزية الأمريكية لعددهن 33. راح يكون فائدة هذا الاستعراض أو فرق هذا الاستعراض عن الاستعراض السابق هو راح يكون بشكل سريع ويعطي طريقة فهمية أكثر لنطق الأصوات. لكن قبل البدء بهذا الاستعراض نشوف التصميم مالته، لأن تصميم هذا الاستعراض مهم
لازم نفهمه، لأن بالأصوات الجاية أو حتى نبلش بالأصوات ما راح نشرح هذه التفاصيل. أول شي هنا نذكر تسلسل الصوت. ما راح نتبع الطريقة التقليدية وهو بإعطاء رمز للصوت، وإنما راح نعطيه تسلسل ضمن المجموعة مالته. فمجموعة الأصوات المتحركة تبدأ من 1 إلى 17. إذن الأصوات راح تتسلسل من 1 إلى 17. يعني نقول الصوت المتحرك الأول، الصوت المتحرك السابع، الصوت المتحرك 17 إلى آخره. هذه أثناء التطبيق العملي لما نمارس النطق مالتين أو لفظا عمليا، لفظ الكلمات، راح نذكر أو نعنون الأصوات. مثلا هذا الصوت، هذا الحرف هو المتحرك الأول، صوت هذا الحرف هو الساكن الثاني، وهكذا. بالنسبة لهذه الخانة هي تبين الحروف اللي تنطي هذا الصوت، الحروف اللي تنطي، بس مو بالضرورة يكون عندنا كل الحروف اللي ينطن. يعني ذن أبرز الأصوات اللي يطن هذا. يعني ممكن أنت بالممارسة تعثر على كلمة بها حرف علة، حرف متحرك غير ذن اللي ذكرناه، لكن ذني الأساسيات. وهذا اللي لونه بنفسجي معناته هذا الرائد مالتهن. الصوت هذا المتحرك أكثر شيء يجي يتمثل بهذا الحرف، فهو الرائد عليهن، رائدهن. أوكي، لونه بنفسجي معناته هذا الصوت يجي على الأكثر يتمثل بهذا الحرف. وهذه الخانة الأخيرة هي خانة أمثلة، نعطي أبرز الكلمات اللي يجي بها هذا الصوت حسب تسلسل ذن الحروف. مثلا الأي، هاي الكلمات اللي بيها أي، هاي الكلمة. الأو، هاي الكلمات اللي بيها الأو. اليو، هاي الكلمات اللي بيها اليو، وهكذا. وهذه أيضا ملاحظة لازم نذكرها، بأنه هذه الحروف اللي نشوفها ممكن أن يكون متكررات بباقي الأصوات. يعني ذن ما يصدر من عندن فقط مثلا هذا الصوت، وإنما ممكن أن يصدر من عندن الصوت الثاني، الثالث، الرابع، أو أي صوت من بقية الأصوات. وخلينا نشوف الاستعراض السريع التالي. مثلا سيصدرن الصوت الأول، الأي والأو يصدرن الصوت الثاني، ممكن الأي والأو هنا متكرر يصدر الصوت الثالث، الأي يصدر الرابع، ما متواجدات هنا ولا متواجدات هنا. اليو يصدر الصوت السابع، الأو يصدر الصوت الثامن، واليو كذلك. الأو واليو يصدر التاسع، الأي والأو واليو يصدرن العاشر، الأو يصدر السادس عشر، اليو يصدر السابع عشر. إذا صارت عندنا فكرة هسه ممكن ذني الحروف يتكررن على وينطن غير أصوات. يعني ممكن مثلا هاي الكلمة الأي مالتها يكون مو احتمال، يعني إذا صادفتنا هاي أول مرة ما نعرف عنها كل شيء، يمكن الأي مالتها مو المتحرك الأول، يمكن الثاني أو الثالث أو الرابع. لذلك أكو طريقة هسه راح أبينها، أو هي بالأصل بالممارسة، بس بالممكن هسه أنطي طريقة تبين شلون أميز هذا الأي. يعني صوته يا صوت هل هو الأول أو الثاني أو الثالث أو الرابع، وهكذا. سأنطي طريقة شبه عملية أو ابتدائية أولية ممكن تستند عليها ببداياتك، وبالممارسة أنت راح 100% تميز. طريقة هي كالتالي. هذا اللون البنفسجي بيصير دا نقول بأنه هذا اليو معناته الصوت المتحرك الأول يجي أكثر شي باليو، إذن أعطي أولوية لليو بأنه هي تنطي هذا الصوت من أشوفها. صح هي اليو احنا شفناها متكررة تعطي غير أصوات، بس أنا دائما من تصادفني كلمة الأولوية أنطي لليو بيها هو هذا الصوت، لذلك سويناها بالبنفسجي. هاي معناتها هذا الصوت يجي أكثر شي بهذا الحرف. فإذا صادفك هذا الحرف بالكلمات ابتدائيا وأوليا تعطي هذا النطق المتحرك الأول. أوكي، فهذا هو فكرة البنفسجي. هكذا الحال وهي بقية الأصوات نفس الفكرة. شوف كل صوت يمثله
حرف رائد باللون البنفسجي، نفس ما شرحت على الحرف الأول يترتب على بقية الحروف، مثل ما تشوف بهذا الاستعراض السريع. وصولا إلى الحرف المتحرك 17. هسه انتبه لك خلاصة، إذا صادفتك كلمة جديدة أكيد بيها صوت واحد على الأقل علة، فتشوف صوت العلة مثلا، تشوفه مثلا إذا أي، فتشوفه هو بيا مكان من عدن هو يعتبر الرائد هنا، إذا تعطيه نطق صوت المتحرك الرابع، الأولوية لهذا النطق، لأن هو تدري أنت موجود هو بأكثر من مكان، ممكن يعطيك هذا، ممكن فات الحل شنو تعطيه الرائد مالته اللي هو هذا، إذا وتثبت عليه، يعني هاي مثلا تعطيه ذاك الصوت الرابع، فتقول أبوف أبوف، وذاك صوت إلى أن إيش وقت ما تسمع مثلا من واحد متعلم أو تسمعها من المتحدثين الأصليين بأن هي مو وإنما صوت يعني قصير، ألف قصير إذن تتعدل، تقول يعني هذا معناته الأول، فتعدله أوتوماتيكيا بعد ما يصير تنطق أو بهاي الكلمة نطق وهكذا. فنتفق احنا على هذا الترتيب، لأن ماكو قاعدة يعني غير هاي، لأن تشوف انت بعينك بأنه هذا الحرف يعطي أكثر من صوت، فأنت لازم أكو صوت رائد بيناتهن تروح عليه كشيء أولي مبدئي من تنطق الكلمة تلفظها لحد ما طلع هو أوكي تمام، ما طلع هو أثناء ممارستك، أثناء ما تسمع مثلا من المتحدثين شفت لا مو هو الرابع أو الثاني أو الثالث، إذا أنت أوتوماتيكيا غيره. مع العلم وبالممارسة مستقبلا راح حتى تقوم بعد تميز، يصير عندك خبرة تميز بأنه هذا حرف الأي صوته هو حرف المتحرك الأول بهذه الكلمة، وهكذا يعني يصير عندك تمييز. ما تحتاج بعد مثل ما بديت يعني إلا رأسا تعطي النطق مع الحرف المتحرك الرابع وبعدين من تسمعها تعدل عليها، لا مباشرة تصير عندك خبرة بأن تتوقع بأنه هذا صوته هو المتحرك الأول، فما عليك غير بس تتقن أصوات كل حرف متحرك من عدهن. شوف مثلا هو يغطي كم صوت، 4، تعرفهن وتنسبهن إليه، حتى دور أنت من تجيك كلمة جديدة تشوف يا صوت يلائمها، ممكن أن تحسها يعني تطلع كلمة يعني منطقية، نطق لفظ منطقي بيها، حط لها الصوت اقترح عليها. أنت تعرف مثلا وعيدها عدتها أكثر مرة بين حرف الأي إلى أكثر من صوت، حوالي 5، فشوف يا صوت من تجي كلمة جديدة ممكن يكون هو يعطيك بيها نطق منطقي اختاره، إذا ما قدرت ابدي بالصوت الرابع مثلا بالنسبة لهذا الحرف، وهكذا بقية الحروف. مع العلم بأنه هاي العملية تصير كل هاي اللي سولفنا بيها بأنه الحرف يعطي أكثر من صوت، كل هاي تصير بس ويا الأصوات المتحركة، يعني الأصوات الساكنة اللي راح نشرحها بالدرس الجاي ما بين هاي الحالة الحمد لله. أوكي شباب، مثل ما هو واضح بأنه مدة الدرس صارت طويلة، وحتى يعني نستوعب كل هاي المعلومات ونقدر نراجعها وناخذ وقتنا، فراح نبلش من الدرس الجاي بالاستعراض السريع أصوات الإنجليزية الأمريكية لعددهن 33. نحاول بعد ما نحكي بملاحظات وندخل عليهن مباشرة باستعراض سريع لغرض فهمهن واستيعابهن. أتمنى لكم الاستفادة، وشكرا لانضمامكم لعائلتنا الإنجليزية. بالنسبة للمشتركين الجدد، مع السلامة.